السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على قناة مهارات حياتية. كيفكم؟ كيف حالكم؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبعافية وسلام. اليوم جيناكم فيديو جديد، وهذا الفيديو يتحدث عن طريقة صيد الحمام من خلال نصب الفخ بطريقة سهلة وبسيطة. ولكن قبل أن نبدأ هذا الفيديو هذه دعوة لوضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة، وخلينا نشوف مع بعضنا. يبدأ هذا الصياد في تجهيز التربة ودمكها جيدا، ثم يقوم الآن بتجهيز هذه القطع الكرتونية، حيث سيعمل على تثبيتها معا بشكل متعامد. الآن انتهى من وضع القطعتين الأول قطعتين، والآن بيثبت الجزء الجانبي، ويقوم أيضا بوضع المادة اللاصقة أو الغراء. طبعا هو بيكون مجهز هدول القطع الكرتونية مسبقا بأخذ هذه القياسات وإحكام القياسات مع بعضها البعض، حتى لا يحدث أن تنتج قطع كرتونية متزايدة عن بعضها البعض وغير متناسقة. الآن راح بيثبت الجزء العلوي من هذا الصندوق، وأيضا باستخدام هذه المادة اللاصقة. لاحظ أيضا أن أحد هذه الجوانب تكون بها فتحة جانبية. كمان لحظات راح نشوف كيف بيوضع فيها الكرتونة زي ما بنشاهد الآن. نعم، يختبر الآن سهولة مرور هذه القطعة الكرتونية من داخل القطعة الكرتونية الأخرى. والآن راح بيثبت هذه القطعة الكرتونية بقطعة خشبية أو عود خشبي لتسهيل حركتها داخل قطعتين خشبيتين لمنع عملية اهتزاز هذه الكرتونة، وبالتالي ستفشل هذا الفخ. يقوم الآن بتثبيت هذه القطعتين ويعمل على اختبار مرور هذه القطعة الخشب الكرتونية داخل الخشبتين. الآن راح بيعمل على وضع عود خشبي داخل الزجاجة البلاستيكية اللي بتمثل محور دوران. بيثبت هذه الزجاجة البلاستيكية داخل قطعتين بلاستيكيتين اسطوانيتين، وراح بيثبتهم في الأرض حتى تكون هذه الزجاجة البلاستيكية محور دوران. الآن راح بيثبت عليها قطعة خشبية باستخدام المادة اللاصقة. نعم، والآن بيقوم بدخل قطعة خشبية من داخل الجزء السفلي من القطعة الكرتونية. بيعمل على تثبيت هذه الزجاجة بواسطة مادة مطاطية أو مغيط. وراح بيثبت هذه القطعة المطاطية في التربة، ومع المراعاة أن تبقى مشدودة وتكون تسهل دوران هذه الزجاجة البلاستيكية حول نفسها. بيقوم الآن بتثبيت القطعة الخشبية التي ثبتها في أسفل الوعاء الكرتوني، ويثبتها أيضا. الآن بيعمل على تثبيت هذه القطعة الخشبية الموجودة على الزجاجة البلاستيكية، يثبتها بالقطعة الخشبية الموجودة داخل الصندوق الكرتوني، بحيث أنه لو أي جسم مس هذه القطعة الخشبية الموجودة في الكرتونة
راح تفلت، وبالتالي يتم حركة هذه الزجاجة البلاستيكية. بعد ذلك الآن يقوم بوضع خيط. هذا الخيط راح يربط فيه هذه اللوحة الكرتونية ويثبتها من خلال عقدة. ويعمل على ربط هذا القطعة أو ربط هذا الخيط من خلال الزجاجة البلاستيكية التي ستتحرك عند إفلات هذا الفخ. والآن راح يقوم باختبار كفاءة هذا، اختبار كفاءة هذا الفخ. والآن راح يوضع هذه الحبوب التي سيستخدمها في صيد الحمام والطيور بمختلف أنواعهم. الآن هيك بيكون الفخ جاهز لصيد الحمام. الآن بانتظار مدة زمنية لاختبار كفاءة هذا. نعم تم اصطياد الحمامة. تم اصطياد الحمامة. بعد مرور فترة من الزمن يعود هذا الصياد لاختبار القفص والفخ الذي نصبه. تم اصطياد حمامة وتبدو جميلة ولطيفة. والآن بيقوم بمحاولة إمساك هذه الحمامة. بلاش تشرد منك. حمامة جميلة. وفي الختام شكرا للمشاهدة.